هذا جواب لاي واحد قال ان الكلاج اللي كنديروا في الرجل ديال ليشافوداج كيحمينا من الضوء، يعني كيلعب دور العازل. هذا جوابك انت، هو جواب غلط 100%. و 70% ديال لي كومونتير كانوا غالطين في الجواب. اسمع وحل معايا دماغك واستعف باش تقول لي الكلاج غادي يحميني من الضوء. ما غيحميكش. الكلاج يقدر يكون غير موسخ ولا غير فازق، راه المقاومه ديالو ضعفت بزاف. هذه النقطه مشيت معاك بعيد. عنده ما حتى شي دور من الناحيه ديال الضوء، ولا يعزلك على الضوء، يعزل زعما لي شافوداج. خويا خصك تفهم الطريقه اللي كيوقع فيها الالكتروكيسيون. خصك تفهم الفرق الجهد. خصك تفهم شنو الفازون نوتر. خصك تفهم هاد الحويجات، وخصك تفهم ان لي فاكتور دو الكتروكيسيون، لي فاكتور ديال الالكتروكيسيون يعني العوامل اللي كيأديو للصاقه الكهربائيه. هاد الحويجات كامل خصك تفهمهم. اما الكالاج الدور ديالو هو انه كيحاول يوزع داك الثقل فوق داك السطح اللي غتحط عليه، سيرتو الا كان فراجيل. اما الا كان البيطون مزيان وقاصح ماشي مشكل، الا بغيتي ديرها وكاين اللي كيديرها غير بون براتيك. متفقين؟ الور الا بغيتي تخدم وخايف من الضوء، خصك تبعد على الضوء. يعني ما خدمش على الخطه ديال الضوء، تحافظ على لا ديستونس، يعني مسافه الامان. يعني كيقول لك اكثر من 50,000 فولت كنبعدوا على الاقل 5 متر، وعلى الاقل وقل من 50,000 فولت كنبعدوا على الاقل 3 متر. خاصنا نديروا الكونسينياسيون، العزل الطاقي. فهمتوا؟ خاصنا لا كاع المفروض نقربوا اكثر من متر و20 في حاله الخدمه اللي كانت سو طونسيون، يعني كاين الضوء دايز. هنا خاص واحد يكون عنده لابيليتاسيون، وهاد لابيليتاسيون حتى فيها انواع. وخاص هذيك اللي شافوداج نديروا لي كان بروتيجيو، يعني باش يولي عازل. متفقين؟ وما نساوش ان اللي شافوداج يقدر يكون عنده اتصال مباشر مع حوايج اخرين، ماشي بشرط الارض، بحال الحيط بالاماراج ولا بالبوان دونكراج، بشي ماتيريال اكسيتيرا. فكر مزيان. هادشي بالنسبه لك انت تخدم قريب للخيوطه ديال الضوء. اما الا كنت تخدم باجهزه كهربائيه تقدر دير ميزالاتير. الميزالاتير كيعاون. متفقين؟ وبزاف ديال الناس في لي كومونتير كيقول لك قال لا باش تعزل، ما كتعزلش، كتوزع الثقل ولا كتوزع داك الحموله ديال الشافوداج باش ما يغرش. بهذا المعنى باب داري. بغاني نوضح لك هادشي اللي قلت والاسباب ديال باش كتوقع لنا الصعقه الكهربائيه ويضربنا الضوء، يقولها لي وخليها لي في التعاليق. وهاد المعلومات وهاد الفكره اللي بغيت نوصل واللي بغيت نصحح بعض الافكار، ما تحبسوهاش عندكم، بارطاجيوها مع صحابكم باش تعم الفائده. صافي، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.